أهلا بيكم. هنتكلم النهاردة عن الإعصار اللي ابتلت بيه البشرية كلها جنكيز خان، ولحظات الصعود والهبوط اللي في حياته من طفل مش لاقي ياكل لاستيلائه على المناطق اللي حواليه كلها، وبعدها إخضاع الصين وصدامه مع الدولة الخوارزمية وقيادة جلال الدين ابن خوارزم شاه. هحكي لك كل القصة بالتفصيل بس بعد ما تشرب قهوتك، ولو عجبك المحتوى اشترك في القناة واضغط زر اللايك. مفيش أي شك إن جنكيز خان واحد من أقصى الغزاة وأكثرهم سفكا للدماء، وأجرأهم على انتهاك الحرمات وقتل الأبرياء وحرق المدن والبلاد وإقامة المذابح للآلاف من النساء والولدان والشيوخ. لكن الصورة السوداء دي فيها جانب آخر، من حيث إنه كان بيتمتع بصواب الرأي وقوة العزيمة ونفاذ البصيرة، فكان بيجل العلماء وبيحترمهم وبيعينهم في الحاشية بتاعته، وكان له مستشارين من الأمم اللي اجتاحها من ذوي الخبرة، وكان لهؤلاء أثر لا يمكن نكرانه في تنظيم الدولة والنهوض بيها والارتقاء بنواحيها الإدارية والحضارية. شهدت منغوليا مولد تيموجين في سنة 549 هجرية وفي 1155 ميلادية، وكان أبوه رئيس لقبيلة مغولية تدعى قيات، وعرف بالشدة والبأس فكانت تخشاه القبائل الأخرى. وسمى ابن تيموجين تيمنا بمولده في يوم انتصاره على أحد القبائل اللي كان بيحاربها وتمكنوا من القضاء على زعيمهم اللي كان بيحمل نفس الاسم. معاش والده كتير وتوفى، وترك تيموجين عليه حمل تقيل ومسؤولية كبيرة قوي بصفته الابن الأكبر اللي كان لسه ما وصلش ال 13 سنة، ومش قوي كفاية إنه يقود قبيلة كبيرة مثل قياد، فتركوه حلفاء أبيه وانصرف عنه الأنصار والأتباع، واستغلت قبيلته صغر سنه فرفضت طاعته. على الرغم من كونه الوريث الشرعي لرئاسة قبيلته، لكن القبيلة التفت حوالين زعيم آخر، وفقدت أسرته الجاه والسلطان، وبدأوا يعيشوا حياة قاسية وداقوا مرارة الجوع والفقر والحرمان. نجحت أم تيموجين في تجميع الأسرة الضعيفة ولم شملها، وشجعت أبنائها الأربعة على الصبر والكفاح، وفتحت ليهم باب الأمل وبثت فيهم العزم والإصرار لحد لما بقوا شباب أقوياء، وبالأخص تيموجين اللي ظهرت عليه أمارات القيادة مع التمتع ببنيان قوي جعله المصارع الأول بين أقرانه. تيموجين بشجاعته قدر إن هو يراعي أسرته فتحسن أحوالها، وبدأ يتوافد عليها بعض القبائل اللي توسمت فيه القيادة والزعامة، كما تمكن من إجبار المنشقين من الأتباع والأقارب على العودة إلى قبيلتهم، ودخل في صراع مع الرافضين للانطواء تحت قيادته حسموا لصالحه في آخر الأمر، لحد لما نجح في إن قبيلة قياد تدين كلها بالولاء له وهو أقل من 20 سنة. وواصل تيموجين خطته في التوسع على حساب جيرانه، فبسط سيطرته على منطقة شاسعة من إقليم منغوليا وتمتد حتى صحراء جوبي اللي فيها عدد كبير من قبائل التتار. ثم دخل في صراع مع حليفه رئيس قبيلة الكرايت، وكانت العلاقة قد ساءت بينهم بسبب الدسائس والوشايات وتوجس أوناك خان زعيم الكرايت من تنامي قوة تيموجين وازدياد نفوذه، فانقلب حلفاء الأمس إلى أعداء وخصوم واحتكم إلى السيف. وكان النصر في صالح تيموجين فاستولى على عاصمته وجعلها قاعدة لملكه، وأصبح تيموجين بعد انتصاره أقوى شخصية مغولية، وعرف باسم جنكيز خان بمعنى إمبراطور العالم. وبعد كده قضى 3 سنوات اعتنى فيها بتوطيد سلطانه والسيطرة على المناطق اللي بيسكنها المغول، حتى تمكن من توحيد منغوليا بأكملها تحت سلطانه. وبعد أن استتب له الأمر اتجه إلى إصلاح الشؤون الداخلية، فأنشأ مجلس للحكم دعاه للاجتماع، وفيه اتحددت لأول مرة حدود مملكته ونظم إمبراطوريته، ووضع لشعبه دستور محكم يسمى قانون إلياسا لتنظيم الحياة، بعد أن رأى أن الآداب والأعراف والتقاليد المغولية لا تفي بمتطلبات الدولة الجديدة ولم تكن مدونة، فأعاد النظر في بعضها وقبل ببعضها الآخر ورد ما أراه غير ملائم، وتناول الدستور أمورا متعددة لتنظيم الحياة بالدولة الناشئة وإلزام أجهزة الدولة بتطبيق بنودها والعمل بموجبها، وشدد على معاقبة المخطئين. بعد كده اصطدم جنكيز خان بإمبراطورية الصين اللي كانت بتحكمها أسرة سونج،
وكانت لا تكف عن تحريض القبائل التركية والمغولية ضد بعضها لكي ينشغلوا بأنفسهم وتأمن هي شرهم. فأراد جنكيز خان أن يضع حداً لتدخل الصين في شؤون القبائل المغولية، وفي الوقت نفسه تطلع إلى ثروة الصين وكنوزها، فاشتبك معها لأول مرة واستطاع أن يحرز عدداً من الانتصارات على القوة الصينية ويخضع البلاد الواقعة في داخل سور الصين العظيم ويعين عليها حاكم تابع له. ثم قرر غزو الصين مرة تانية بعد أن حشد جيش كبير لكنه محققش نصر حاسم. ثم جرت محاولة للصلح بين الطرفين لكنها لم تفلح، فاستأنف جنكيز خان القتال واستدار بجيشه اللي كان عائد إلى بلاده واشتبك مع جحافل الصين اللي لم تكن مستعدة، وانتصر عليها في معركة فاصلة سقطت على أثرها العاصمة بكين، وكان لسقوطها دوي هائل ونذير للممالك الإسلامية اللي قوت الفارين من أعدائه وأظهرت ما كان يتمتع به جنكيز خان من مواهب عسكرية في ميادين الحرب والقتال. بعد ما فرغ جنكيز خان من حربه مع الصين اتجه ببصره إلى الغرب وقرر يقضي على أعدائه من القبائل المجاورة، ومن القبائل دي كانت قبيلة النيمان اللي كان كوجلك خان زعيمها، وكانت في علاقة صداقة ما بينه وما بين الدولة الخوارزمية برئاسة السلطان محمد خوارزم شاه. وقدر كوجلك خان زعيم النيمان بالتعاون مع محمد خوارزم شاه في إنه يقسم الدولة القرى خطائية، وعمل دولة كانت تبدأ من بلاد التبت لحد حدود الدولة الخوارزمية. بس يا عيني ملحقش يفرح باللي عمله، وده لأن جنكيز خان بعت له جيش كبير بقيادة أقوى رجاله، وقدر يقضي على كوجلك وجيشه سنة 615 هجرية 1218 ميلادية، وبعت ابنه جوجي يخلص على زعيم قبيلة المراكيت، وفعلا نجح إنه يقتله هو وأتباعه. وبعد ما وسع جنكيز خان مملكته وحكمه ما كانش بيسعى إنه يدخل في حرب مع السلطان محمد بن خوارزم شاه، بالعكس كان عاوز يبقى في علاقة كويسة بينهم، فبعت لهم 3 تجار مسلمين يعملوا معاهدات تجارية معاه. فوافق السلطان محمد وبعت له وفد تجاري كبير من المغول حوالي 450 تاجر، كلهم كانوا المسلمين، معاهم أصناف كتيرة من البضايع، وراحوا مدينة إطرار، وبدل ما يبيعوا ويشتروا اتهمهم حاكم المدينة ينال خان إنهم جواسيس لابسين لبس تجار، وبعت المعلومات دي للسلطان، فصدقوا السلطان وطلب منه يراقبهم عشان يتأكدوا. بس للأسف ينال خان قتلهم وصادر تجارتهم واستولى على كل اللي معاه. بعض المؤرخين قالوا إن السلطان محمد هو اللي أمره يعمل كده، وإن هو ما قتلهمش من نفسه. طبعا غضب جنكيز خان وبعت للسلطان محمد يطلب منه تسليم ينال خان عشان يعاقبه على الجريمة دي، بس السلطان رفض. ومش كده وبس، ده كمان قتل الوفد اللي كان جايله بالرسالة، وبكده قطع آخر أمل في التفاهم مع المغول. بعدها جنكيز خان حضر جيشه عشان يعمل حملة كبيرة على الدولة الخوارزمية، واتحرك بجيوشه إلى بلاد ما وراء النهر. ولما وصل قسم جيوشه وقدر بسهولة إنه يسيطر على المدن الكبيرة مثل أطاطرة وبخاري وسمرقند، وطبعا ملقاش اللي كان متوقعه إنهم يقاوموا أو حتى يدافعوا، وارتكب مذابح قتل وحرق وتدمير، وقتلت جيوشه كل السكان في مدينة إطرار، وحرق جنكيز خان مدينة بخاري، واستباحوا حرمة الجامع الكبير، وقتلوا الآلاف من الأبرياء أطفال ونساء، وفضل ماشي بجيوشه ورا السلطان محمد اللي مات من الرعب والخوف، وما بقاش قادر يقاوم أو يصمد، ففضل يتنقل من بلد لبلد لحد ما راح جزيرة صغيرة في بحر قزوين، وهناك تعب جدا ومات سنة 617 هجرية 1220 ميلادية. وبعد موت جلال الدين ابن خوارزم شاه كمل ابنه الحرب بعده ضد جنكيز خان، وكان الابن قلبه أقوى من أبوه، نجح في المقاومة وجمع أتباعه وحشد جيشه، وحقق نصر كبير على المغول في معركة براون سنة 618 هجرية 1221 ميلادية. وطبعا لما سمع الناس بالنصر ده فرحوا جدا، ورجع عليهم الأمل بعد ما كانوا يأسوا، وقامت بعض المدن بالثورة على حكامها من المغول، وكان ممكن النصر ده يجي بعده انتصارات كتير لو كان عندهم نية وعزيمة. بس اللي حصل خلافات بين قادة جيوش جلال الدين، وانسحاب واحد منهم بجيشه وهو مش مدرك مسؤوليته، فبعدها خسر جلال الدين الحرب ضد المغول، وهزيمة ورا هزيمة اضطر جلال الدين للانسحاب وهرب للهند. ولما اطمن جنكيز خان للانتصار اللي حققه رجع أخيرا لمنغوليا
واللي كان فيها ثورات ضده. وتوفى جنكيز خان في بلد قريبة من مدينة إزجو في سنة 624 هجرية 1227 ميلادية، واتدفن في منغوليا، وجه بعده ابنه إقتاي. واشوفك يا صاحبي في الفيديو اللي جاي، وتأكد ان هو هيبقى احلى من اللي فات. ولو عجبك المحتوى اشترك في القناة واضغط على زرار اللايك، لان الحاجات دي بتدعمنا وبتفرق معانا جدا.